هاكي جاتكم ال cliente ديالها، الماكياج مطرطق، داكشي هو هذاك. يلا اللي بغى نصايب ليه يقولها لي، تواصل معايا نعطي لها. ديما ايمن دايما كنجي عنده. بارك الله فيك. واخا. انا خدمة هادي مع هاد العيالات ديالي. سلام سي ايمن، لاباس عليك؟ مرحبا الزين ديالي، مرحبا، وطولتي الغيبة. زيدي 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 زيدي، ورينا شحبة الخاطر تاني اليوم. ها زيدي زيدي. ناري الملكة تاني غبرت ورجعت، يا لطيف يا لطيف. مرحبا مرحبا. مرحبا بك انتي، والله زرتني البركة. كي دايرة؟ لاباس. وسخسي طولت عليا الغيبة شحال. والله سخون الحال. من داك العس ديال ديك خيتي ما بقيتي بنتي. ايوا طولت، سمح ليا. زيدي زيدي وقولي لي ديري شي حبة الخاطر. عا زيدي زيدي. واخا. واش حبة الخاطر الغزالة اليوم؟ قولي لي اش حبة ديال الخاطر. عندي واحد العرس ديال صاحبتي، بغيت نحضر اني نكون مطرطقه وانا اللي باينة بوحدي في العرس، عرفتيني كي دايرة. عرفتك يا المسلمة، عرفتك. ايوا يطلبوا كيصندوا لها واحد ال soin de visage هو الاول، دار لهم واحد ال gommage، وقال لي نطلع طيب اختي في الماكياج. ها بحال ديك المرة افصلي لي العديان يا المسلمة. يلا انا نجيب لك الماسك، يلا. يلا بسم الله. احنا نديرو دابا حر ماسك باش يجيك تاني داك الماكياج. شوية. عندي ديك الفسم ديال ديك المرة. شوية. مرحبا مرحبا. زندنا كسكسي اليوم. الله يهديك. بسم الله، غمضي عينك غمضي. مرحبا الزين، مرحبا مرحبا. عندي هاد المرطاب هذا دارتي قيله وجاتي خلي لك. صافي. بغيتي تكوني احسن من العروسة وصافي كي درتي لها. اصبري تمرطبي ليا مع راسك. ويلي لالا الغزال، خليك كدا واحد نص ساعة. تبارك الله على الزين، داك الماسك عرفتي اش داير لك؟ تبارك الله تبارك الله، اش داير لك هذاك الماسك فن، وخلى لك وجهك تيشقشق تيشعل. انا نشوف ايمن كاع في المراية. لا لا لا، انا ال cliente اللي تدخل عندي ما تشوفش في المراية، تخرج وتنساني ليك وتكوني هي هذيك. ما خصني نشوف. لا لا، ولا غتضربي راسك بالعين غتعمي راسك كنتي زينة كدا. لا. ما كنعميش. خلينا دابا نسربوا لك الماكياج. 10 د الليل هادي. 10؟ ولا 10. يلا لالا مرحبا. وايمن خنقتيني بديك الكرشه عندك. اش غدير؟ واش هادشي كتكب عليا؟ ولا انت بعدا كاع ما يلقاوه الناس. الله يهديك الله يهديك، هذاك الشيء كاع ما يلقاوه الناس. ويلي ويلي، حتى ودي ندير لها هادشي قلوب عقبيه. واه واه شدوا ليه حتى الاخت. كلختي لي وجهي يا ايمن. وهادشي هاد ال fond de teint بعدا كاع ما تيدور في المروك، غنقولها لك. فين لقيتي؟ وعلى فين لقيتو؟ واش انا ويلي على تشهريه؟ راه انت الا شريتيه ما بغيت تعرفي ديريه. عاد انا لا، كنعرف لا. كلشي. عرفت بحالك. غير شوية عندك وستي على داك الدلقوش دابا خلينا نسالو. ما عندك ديك اللي تكدر مني. ولا على كنضرب ال fond de teint يدخل مزيان. fond de teint. بشوية. لا لا انت زينة الله يهديك. ها عليك انت الطبوقيصه العالم. سمحي لي. عرفت شكون اللي سمك ايمن؟ شكون؟ المهمة ديالي كانت شيخه كبيرة. انت طلع شي كفر. هكاك واش نصح. بغيتي تنبنى ايمن. وبطبيعة الحال واش الا جيت صيفطتي دايما ما غتباني ويلي. ومن دابا طاح عليك السر، ومن دابا طاح عليك. شوفي هذاك العريس انت اللي غتديه. شوفي، جبتي لي بومزوي. الصراحة ايمن، بنت انا المرايا بغيت نبان مطرطقه في داك العرس باش نديه. بحال داك اللي ديتي ديك المره. اه. خلى العروس وجاي عندك. آه. يا اخ اليوم. هذا زوين هذا المره. واه. اه. ويلي. الآخر. اه. غنديري دوك العوينات. واخا، غير شوية المره. والله يا ودي الله ولا حنا كلنا غير بشويه. سدي دوك العوينات باش يتقادوا لينا. ما كدايره سميتو. ولا راه دابا الموج هو اللي دارج في الموضة. شتا راه ما بقاو تيديروا لك داك اللي تانت خاصني نبان انا زوينه. ويلي دابا نبينو امك زينه. عاسكتي بلاتي، ويلي صبرينا غير باش نركبوا لك الالوان. اصلا انا زوينة في الحقيقه. وراه ما عارفه، ولكن خصني ضروري ندير هكا في اللسان، فهمتينا لا؟ اه، فهمتك. ايوا هكا نبغيك ديما تفهميني، هادي ديما تفهميني. زكا نبوي لك هاد القنيته هي اللي كتجبد فينا هو تجنن كاع. لا، هادي هي اللي كتجبد هادي. لا ما تبغي هادي ما لا بشويه راه بنا نسكنو. وبغيتي العريس يمشي في حالو؟ لا. اوا بلاتي دي انتي نيت، لا مالكي انتي؟ ايوا انا وقيلا صراحة انا عندي عمري ولا باقي؟ شحال؟ عندي 31. اه، وليتي بايره 31 ما مزوجه. ماشي كنقلب على دايرة العريس. هكا عندي لك الحجبه اللي يخطفوا العريس بابا دروك. تيعرضوهم هكا ويجيبوهم حتى لعند الشعر. اصلا انا هكا حجبانه. تيديروا لهم دابا. داكشي عز عليا نطراسيهم. ها انتي ماشي غطير بهم العريس، انت بغيت طير بهم العرس كاملو. كاع دوك الرجال اللي شتا غيخلو عيالاتهم يجوا عندك انتي. ياك؟ هاي هاي على الطبقة العينين راه ما بقاو تيتراسو من الفوق، تيتراسوها من التحت. ويلي. ويه. لا كان في راسي كاع. ها انت لالا. ويلي. هاي هاي. وين المراية نشوف؟ دابا تشوفي، بلاتي صبري على رزقك. سدي لي داك الفم. هكا هنا راه ولاو تيديروا فيه. قال لك لالا في في. دخلنا حتى في الرياضيات هنا في. قال لك ولاو تيديروا هنا. ما عرفتش تيديروا زائد. انا في التحت. واش قال لازم نشقموا لك الفم. كبروا ليا. وصغيرة كبير هو اصلا، قلنا نزيدو نكبروه. ويلي عندك شلاق من القرد. قال لي داك الطلق واش زيدي لهنا داك الضليق. الأحمر. ولا لا، الحمر ما بقى في الموضة. هذا ديال الحشيشيه هو اللي ولا في الموضه. زيدي لهنا. ماشي حشيشيه. واخا ما قلنا لك دابا انت حشيشيه، قلنا لك حنا الموضة ديال تاع الحشيش هي اللي كاينه دابا. ويلي. وياه، ها انت لالا قولي لي تاني راه انا ما صايبت لك داك الشيء. ايوا دير ليا ال fard à joues. وبلاتي بعدا تنسالو الفم. ايوا راه هو قال. واه، ما خليتنا عند غاد نسكا في سلام. دابت مسكينه من كثرت ما كنتعصب معاك. خلينا صاحبتي نقاد لك. وزكاشتي فوقت ما جيتي انت تشرطي عليا. اه. راه والعكر ما بغا يشد فيك، والعكر ما بغا يشد فيك هذا، والله ما بغا يشد فيك هذا العكر. جيب الحمر حيت الحمر. يلا ضحكي. هذه هي الضحكة اللي بغيتي ديري للعريس؟ لا، بندير ليه احلى هداي. دير ليها الحمر ياك؟ وهي راه حمرنا لك الحناك باش يجبدوه هما اللي او تيبغيو. النيف، النيف حتى هو. لا واه، النيف ما تيحمر. عاد. لا واه، النيف غير تيبري وتيبري، تيولي بحال القبة، بحال هكا بحال هكا تيبري تيضوي. ويلي. ها انت دابا طبوقيصه. وهنا. بلاش. حمارة. ما بقات موضة داك الحنك نديرو ليه حنا سميت هنا الدق لوكو ما كنديرو ليه. نوضي على سلامتك تلبسي التكشيطه. ويلي. الطرموش راه ما بقاو حتاش دابا نتوما كتركبوهم غير هكاك، اللي جابهم يقولوا ديالكم. يلا. انا خاصني رموش. لا، راه ركبتيهم انت، صافي، بارك عليك الزوينه، راك وليتي ناضيه. ويلي. نجيب لك القفطان. ايوا سي ايمن، كيف عاوتاني؟ جيتي قوقع، عمو طالب من العمارية يرقص عندك. نطلع حدا العمارية وقيلة، ياك؟ بصحة والراحة. هاكي جاتكم ال cliente ديالها، الماكياج مطرطق، داكشي هو هذاك. يلا، اللي بغى نصايب ليه يقولها لي، تواصل معايا، نعطيه لها. ديما ايمن دايما كنجي عنده. بارك الله فيكم.